السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكون ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله نشارك معكم هاد البصره ديال الفول او الشوربه ديال الفول اللي كتجي على هذا الشكل هذا وكتجي زوينه وبنينه في نفس الوقت. انا واخا راه تبارك الله عارفه، يعني الاخوات كلهم تبارك الله كيعرفوا يصاوبوها، غير هي كيبقى مساله ذوق، يعني كل واحد كيختلف من واحد لواحد. فعلاش لواحد الانسان هكا يعني كما كنستافدوا الحمد لله من ديال الناس اخرين، يعني انا قلت نشارك معكم هكا اي حاجه درت نشاركها معكم. وهنا كنبغي نشكركم، يعني كنبغي نشكر جميع المتتبعين ديال هذه القناه، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. ودابا ان شاء الله غادي ندوزو مع الوصفه. هنايا كما كتشوفوا عندي 250 غرام ديال الفول، اي ربعه ديال الفول اللي دايره. وعندي هنايا الثومه، يعني تقريبا واحد 6 دروس ديال الثومه اللي درت ليها. هنايا في كوكوط. المهم انا غادي ندير هذاك الفول اللي غسلته مزيان. صافي غنزيد ليه ديك الثومه، وغنزيد ليه واحد الفلفله حاره. من اللي كيبغي الفلفله حاره يدير جوجات هكا كاع. صافي هنا غادي ندير الماء الكافي اللي غيكفيني، اللي غادي يطيب فيه اللي غيطيب فيه داك الفول، لانه حيت ما غاديش نبقى باش نزيد الماء مثلا مره اخرى. هنا غندير واحد شويه الملحه. صافي هنا غادي نخليها غادي طيب. المهم في هذه الاثناء قلت نكمل معكم الطاجين كنت بديته، حيت اصلا كندير في الغداء وفي نفس الوقت كنوجد في هكا البصره هكا العشيه، فقلت نشارك معكم الطاجين حتى هو. المهم هنايا في الاول اللي راه درت البصله ودرت معاه اللحم، المهم خليته مع شويه الملح، درت غير قليل قيس قليل الملحه، خليته كيتقلى مزيان. ومن بعد راني كنضيف دابا في الثومه كما كتشوفوا. صافي هنا غندير نص معلقه ديال صغيره، بحق معلقه صغيره ديال الخرقوم او الكركم. غندير نص معلقه صغيره ديال السكنجبر او الزنجبيل. وهنا غنزيد نكمل واحد شويه الملح، غير واحد شويه، حيت انه غادي ندير مازال الخضره. هنا غندير تقريبا شويه ديال واحد هذا تقريبا راس معلقه ديال هذا القزبور كارم او الكزبره. المهم هنا راني درت حتى لي راس معلقه ديال البزر، غير انا ما يعني نسيت ما هكا ما صورتوش. صافي هنا كنحاول انا كنبقى نحرك هذيك البصله مع داك اللحم حتى كنقليهم مزيان، يعني شويه كالعافيه شويه ناقصه. فانا ما كنتش دايره الطاجين اني في الحساب انني غادي نشاركه معكم، غير انني ملي وقفت قلت بلاتي اني كنطيب في البصره وفي نفس الوقت كنت باديه في الطاجين قبل، وقلت علاش لا يعني ندير معكم حتى الطاجين تا هو، يعني الطريقه ديالي كيفاش كندير ليه. المهم هنا راني درت معلقه ديال هذا القزبر المعدنوس. صافي هنا غادي نبدا نحرك هنايا شويه، مره نبدا نحرك هكا باش ما يتحرقش ليا. صافي غادي نغطيه واحد شويه، من بعد غادي نعاود ثاني نحركه. وفي نفس الوقت هنا الفول راه كيطيب. انا غادي نزيد واحد شويه ديال الماء، يعني الماء راه شويه راه سخون، يعني ماشي هكا ماشي داك البارد. صافي غادي نغطيه غير يغلى واحد شويه. انا غادي نضيف خيزو اولا الجزر اللي غادي قطعته شويه رقيق. المهم هذا طاجين عادي ديال الخضره اللي هنا تبارك الله كاع جميع السيدات راه كيعرفوا، يعني تبارك الله كيصايبوه. وهنا الطواجن تبارك الله راه يعني المذاق ديال مولا ما كلتهم راه كتجي زوينه. انا غادي ندير البطاطا. هنا راه عندي هذا شويه، يعني بطاطا هكا، يعني بطاطا الروميه وبطاطا الحلوه في نفس الوقت، راه دايرهم بجوجات. ايوا صافي هنا الكوكوط راه خليتها، يعني الفول راه كيطيب. وهنا بالنسبه للفول راه اللي بغى يديرو هكا، كاين اللي كيزيد فيه مطيشاك، اللي كيزيد فيه الكرافس القزبر المعدنوس، المهم على حسب. والمهم هنا المذاقات ديال الفول راهم كيختلفوا من واحد من طبق لطبق. صافي هنا من بعد ما درت البطاطا هنا درت شويه ديال الشيفلور، يعني هكا سلقته شويه في الماء، غير واحد شويه طلعت فيه واحد الغليه وحيدته.
صافي هنايا كنحاول نطلع داك المرق هكا باش نسقي به ديك الخضره كامله من الفوق. صافي من بعد هنا غادي نخليه حنا حتى غيطيب. صافي المهم هنا غادي نعاود نرجع الفول. صافي هنا راه كيبان لي انه راه طاب. غادي نحيد ديك الفلفله الحاره. انا راه تفرقعت لي غير جاب الله ما يعني ما حراش بزاف. صافي هنايا غادي ندير التوابل كما كتشوفوا. هنايا عندي التحميره، عندي القزبر يابس، عندي الكمون، عندي السكنجبير، وعندي الخرقوم. صافي المهم هنا راه غادي نحط هذوك التوابل غادي نخويهم فيها يعني من بعد ما طاب هذاك الفول. صافي هنا غادي نطحنها مزيان وغنزيد لها شويه ديال زيت الزيتون ومن بعد غادي نطحنها. صافي المهم اللي عندو هاد الخلاط راه غيطحنها وهي سخونه، واللي ما عندوش راه كاين داك هاد الميكسور انا بغيت نقول لكم، واللي ما عندوش راه يديرها في الخلاط. صافي غير هي بالنسبه ديال الميكا ما تديروهاش فيه سخونه، خليها حتى تبرد واحد يعني حتى تحسوا بها دفات. اما الا كان ديال الدجاج لا كان ديال الدجاج غديروها نيت فيه سخونه. صافي من بعد هنا راه كنطحنوها مزيان. المهم هنا كاين اللي كيبغي يخليها شويه هكا ما مطحوناش، انا كتعجبني تكون مطحونه بزاف. انا صافي غادي نرجعها طيب باش طيب واحد شويه مع دوك التوابل اللي درت ليها، يعني تقريبا واحد 5 ديال الدقائق بحال ما هكاك حتى 6 ديال الدقائق. صافي انا غادي بانت لي شويه حد دقيقه بانت لي شويه مسوسه، غادي نعاود نضيف لها شويه الملحه. وما هنا مره غادي نبدا نحرك فيها باش ما تصدقش لاصقه ليا لتحت ولا شي حاجه. المهم انا هنا راه تنخليها شويه خفيفه حيت كتعجبني هكا نشربها، فكنخليها شويه خفيفه ما كنديرهاش شويه ثقيله. وهنا اللي كيبغي هكا يديرها ياكلها مع الخبز يديرها شويه ثقيله، ماشي ثقيله كاع بزاف انما واحد شويه ما بين الثقل والخفه، يعني ما تكونش ثقيله وما تكونش خفيفه بزاف. صافي المهم البصاره هي طابت. دابا غادي ندوز نكمل الطاجين. هنا كما كتشوفوا هو حتى هو راه يعني راه قريب مبقى ليه والو. صافي غير نحطو. صافي هنا زدت ليه شويه ديال القزبر معدنوس من الفوق. وهنا الطاجين هو هذا كما كتشوفوا راني دابا طفيت عليه. ايوا كان هذا هو يعني الفيديو ديال اليوم، اني شاركت معكم الغداء وفي نفس الوقت درت معكم البصاره. هي في الحقيقه كانت مقصوده غير البصاره اللي كتسمعوا ولا غنصاوب بوحدها هي اللي كنت غنسجل، ولكن ملي لقيت راسي واقفه وكنخدمتها في اني كنصاوبتها في الطاجين قلت علاش لا نصاوب معكم هذا يعني حتى الطريقه ديالي كيفاش كندير ليه. المهم كانت هذه هي الوجبه ديال العشاء وديال الغداء بجوج في دقه واحده. فكنتمنى ان ينال الاعجاب ديالكم. وهنا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب. ومهم كالعاده دائما كنتمنى التوفيق ان شاء الله للجميع، وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.